يا صباح الفل من اسطنبول. اللي ما اعرفوش بشكل شخصي، اسطنبول من اكتر المدن اللي انا بحبها وبحب ازورها باستمرار. انا موجود حاليا بالتحديد في منطقه ميدان تقسيم. حابب النهارده انقل لكم الاجواء الموجوده هنا، وبالتحديد في واحد من اهم واكبر الشوارع الموجوده في تركيا، وهو شارع استقلال. فيلا بينا نبدا جولتنا. Koş Fatoş koş. Dondurma çok koş. ولا تخاف إلا الله، لا تخاف إلا الله، خافي تقلبي ولا تخاف إلا الله. يا زارف الطول وقفت أقول لك، رايح عالغربي وبلادك أحسن لك. شارع استقلال الشارع التاريخي بمدينة اسطنبول. يقال ان بيزور الشارع بشكل يومي ما يقارب من 3 ملايين شخص من مختلف جنسيات العالم. طول الشارع تقريبا 1.5 كيلو متر، لكن فعلا محتاج ساعات طويلة عشان تقدر تكتشف كل جزء من أجزائه. هحاول قدر الإمكان في الفيديو ده أنقل لكم الأجواء الموجودة في منطقة ميدان تقسيم، وأكتشف معاكم بعض الأماكن المهمة الموجودة في شارع استقلال. موجود في بداية الشارع واحد من أشهر وأفضل محلات الحلويات التركية، وهو حافظ مصطفى. المطعم بيقدم أنواع مختلفة ومتنوعة من الحلويات التركية، ويعتبر وجهة سياحية وخاصة للسياح العرب. الأسعار في حافظ مصطفى ممكن تكون أعلى من محلات الحلويات الأخرى الموجودة في اسطنبول، لكن بالنظر لشهرة وجودة المطعم فالأسعار تعتبر جيدة جدا. متوسط سعر البقلاوة التركية مثلا بيبدأ من 100 ليرة تركية. موجود بجوار حافظ مصطفى واحد من أشهر المطاعم ممكن في العالم كله، مش في تركيا بس، وهو مطعم المدينة، المطعم الخاص بالشيف براك. المطعم يعتبر حاليا مزار سياحي مهم في شارع استقلال، خاصة ان عدد كبير من الفنانين والمشاهير بشكل عام زاروا المطعم، وصورهم موجودة مع الشيف براك في مدخل المطعم. من الحاجات اللي بتميز المطاعم التركية هي طريقة عرض الأكل. فوانت ماشي في شارع استقلال هتشوف عدد كبير جدا من المطاعم، اختيارات كتيرة ومتنوعة للأكل. لكن طبعا الأسعار بتكون أعلى بكتير عن المطاعم الموجودة في أماكن أخرى داخل اسطنبول.
Hay hay. Koş, koş, koş. Dondurma çok hoş. Düşürmeyelim. Koca dondurma yere düştü. من الحاجات اللي لاحظتها خلال فترة إقامتي في تركيا إن محمد صلاح شهرته واسعة جدا هنا، والأتراك بيحبوه بشكل كبير جدا، فكان طبيعي إن شركة أديداس تستخدم صورته كوجه دعائي في المدن التركية وفي أكبر شوارع اسطنبول. الجميل في شارع استقلال إن على الرغم من التطور الكبير اللي شهدته مدينة اسطنبول، لكن فعلا الشارع لا يزال محتفظ بأجواءه التاريخية القديمة. موجود على جانبي الشارع عدد كبير من المباني التاريخية والقنصليات الخاصة ببعض الدول زي فرنسا، أمريكا، اليونان وإنجلترا. شارع استقلال يعتبر أيضا وجهة ممتازة جدا لمحبي الشوبينج. متوفر تقريبا جميع البراندات سواء التركية أو العالمية. موجود أيضا في الشارع بعض الممرات والأسواق الصغيرة للملابس وأسعارها مناسبة جدا. واحد من الأماكن الجميلة جدا الموجودة بشارع استقلال هو ممر الزهور أو باللغة التركية تشيتشيك باساجي. المكان هنا ليه تاريخ وقصة طويلة شوية، لكن باختصار هو كان في الماضي عبارة عن مسرح، بعد كده كان تعرض ليه حريق، وبعد انهيار المسرح تم تحويله إلى ممر أو بمعنى أصح سوق مسقوف. بعد الثورة الروسية توافد عدد كبير من الروس على تركيا وبالتحديد على مدينة اسطنبول، والنساء الروسيات اتخذوا من الممر ده مكان لبيع الزهور، ومن هنا جاءت التسمية ممر الزهور. حاليا للأسف مش موجود المحلات الخاصة ببيع الزهور في الممر، لكن تم تحويل المكان لعدد من المطاعم التركية، وفترة الليل بيكون مزدحم جدا ومركز مهم للحياة الليلية في تركيا. Ya işte onu yakalamak için Maltepe, ondan sonra adam dedi bir sigara çıkaracağım. Nerede? Adamlar duymuyor musun? Diyor 4 tane aşçı, 4 tane diyor yardım istiyor. Hadi bir tabağı موجود في وسط شارع استقلال واحدة من أقدم وأفضل المدارس الموجودة في تركيا، وهي مدرسة جالاتا سراي، وهي من المدارس القليلة اللي بيتم التدريس فيها باللغة الفرنسية. شارع استقلال كان ليه أسامي متعددة على مر العصور. خلال الفترة العثمانية اسم الشارع كان الشارع الكبير، لكن بعد إنشاء الجمهورية التركية واستقلالها عام 1923 تم تحويل اسم الشارع إلى استقلال جادسي أو باللغة العربية شارع الاستقلال. شارع استقلال يعتبر قلب مدينة اسطنبول، دايما زحمة، دايما في أصوات صاخبة. أي أحداث سياسية بتحدث في تركيا بيكون شارع استقلال مركز ليها.
ال 24 ساعة تقريبا الشارع ممتلئ بأهل اسطنبول والسياح من مختلف جنسيات العالم. موجود بشارع استقلال واحدة من الكنائس التاريخية ومن أكبر وأشهر الكنائس الموجودة في اسطنبول، وهي كنيسة سانت أنطوني. التصميم المعماري الخاص بالكنيسة فعلا مميز وجميل جدا، وفي رأيي الشخصي من الأماكن اللي تستحق الزيارة لو أنت موجود في شارع استقلال. O God, who raised up Saint Ignatius of Loyola in your church, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. انا صورت الفيديو ده في شهر اغسطس، وبكل صراحة الجو بيكون حر شوية في اسطنبول، وكمان درجة الرطوبة بتكون عالية. في رأيي الشخصي افضل وقت او افضل شهر لزيارة تركيا بشكل عام او بالتحديد اسطنبول ممكن يكون خلال شهر مارس وابريل، وايضا خلال شهر اكتوبر ونوفمبر قبل بداية فصل الشتاء. لكن ايضا لو انت من محبي الشتاء والاجواء الثلجية فهتستمتع جدا لو زرت اسطنبول خلال شهر يناير وفبراير. راجع بلادي أنا ولادي أنا ولادي على الأرض الخضراء، راجع بلادي وين عرم الله وين عرم الله، وين بيا مسافر وين عرم الله، ولا تخاف الله لا تخاف الله، خافت قلبي ولا تخاف الله، يا زارف الطول وقفت اقول لك رايح على الغربي وبلادك احسن لك، خايف يا زارف تروح وتتملك وتعشير الغير شارع استقلال بينتهي عند محطة الترام التاريخي الموجود في اسطنبول، لكن أنصحك تكمل مشي وتستمتع بالأجواء الموجودة في منطقة برج جلاطة والشوارع المحيطة ليه. منطقة برج جلاطة منطقة جميلة جدا، موجود في الشوارع المؤدية للبرج عدد من الكافيهات ومحلات الهدايا التذكارية، والمنطقة هنا بشكل عام بتستقطب عدد كبير جدا من السياح طبعا عشان ياخدوا صورة تذكارية مع برج جلاطة.
وهنا كانت نهاية جولتي في شارع استقلال. أتمنى تكون استمتعت بالفيديو. لو عندك أي أسئلة أو استفسارات ممكن تسيبها في التعليقات تحت الفيديو. وأتمنى لو لسه ما اشتركتش في القناة تعمل اشتراك سبسكرايب. Senin akşam oynama ihtimali yok. Yapmadan bir şey.